السلام عليكم، اهلا بيكم في محاضرة النهاردة. هنتعرف مع بعض ازاي نعدل الايد اللي بترسم، وكمان بنتحكم في توقيت الرسمة، وهنعرف ازاي نغير لون الصورة، وهنفرق ما بين الصور اللي هي بامتداد او بصيغة PNG و SVG. بعد كده بتاخد بقى وقت البوز دوت اللي هو قبل ما بتتحرك، ده اللي هو وقت البوز. بعد كده لما بدأت تتحرك دي اللي هو ايه الترانزيشن، عشان يجيبنا للمشهد التاني. تعالوا نجربها تاني مع بعض كده اهو. يبقى وقت الرسمة ده البوز بتاعك، وقت البوز اهو. بعد كده بيبدأ الترانزيشن عشان يجيبك للمشهد التاني. يبقى فهمنا كده التوقيتات اللي بتاعت الرسمة بتتم ازاي. نيجي بعد كده بقى للجزئية اللي خاصة بلون الصورة. هنعدل على الصورة بقى، نشوف نتحكم ازاي في اللون بتاع الصورة. هنا عندك هتلاحظ فول كولر، لو ضغطنا عليها طبعا هنا ما عندكش اي الوان للصورة، لان طبعا الصورة احنا مختارينها ايه بدون الوان. هنا اوت لاين اللي هو الشكل الخارجي، هنا ممكن ايه هتلاحظ جايب لك ليه الوان. فتعالوا كده نجرب مع بعض اهي، لو عايزين مثلا اللون ده ونشوف التلوين هنا عمل ازاي. شفت بقى شكلها عمل ازاي هنا. طيب لو عايزين نعدل كمان ممكن اوت لاين طبعا اللي هو الشكل الخارجي اللي هو جراي سكيلز. نجرب كده هنا، طبعا ما عنديش ليه اي الوان لان طبعا الصورة هنا ايه لا تقبل او الصورة هنا طبعا ما فيهاش الوان كتيرة. نيجي هنا بقى اللي هو ايه شال اوت اللي هو الظل، برضو عندنا الوان ليها مختلفة. ممكن نجرب لون تاني مثلا اللون الاحمر اهو، بدأ يلونها لنا باللون الايه الاحمر، ونشوفها كده مع بعض اهي اترسمت بنفس اللون اللي احنا ايه اخترناه. طيب لو احنا محتاجين نجرب التلوين بقى بشكل اكتر، فتعالوا كده نختار صورة عليها الوان، وليكن مثلا نجيب مثلا نعمل سيرش لصورة مثلا عربية كار سيارة. اقول له كار، ونحاول بقى نبدأ ندور على تكون صورة عربية ملونة. ممكن الصورة اللي فاتت دي، او تعالوا مثلا نختار الصورة دي اهي. نحاول بقى ان احنا نحطها في مشهد لوحدها كده، او تعالوا نعمل عشان نقارن بين اللون بين الصورة دي والصورة دي. تعالوا كده نبدأ نعدل في التلوين بتاعها. هنا هنلاحظ بقى الفول كولر عندك، نقدر انك انت تتحكم في اللون بتاع السيارة، مثلا تخليها باللون ده مثلا اهو. خلاص. طبعا في بعض الرسومات بيسمح لك انك انت تعدل في اللون بتاعها، وبعض الرسومات طبعا لا، حسب طبيعة الرسمة اللي انت مختارها. بعد كده في حاجة اسمها اوت لاين اللي هو الشكل الخارجي. تعالوا كده نجرب، رسمها لك اهي كشكل خارجي اوت لاين الحدود الخارجية. تعالوا بعد كده نشوف بعد كده الحاجة اللي اسمها جراي سكيل، طبعا جابها لك بالشكل ده. طبعا هنا الكونتراست انت بتتحكم في درجة اللون الشفافية. خلاص. بعد كده هنا السوليد اللي هو مستوى الظهور بتاعها، طبعا كل ما بتقل بتحس ان هي ايه بتبدأ كأنها بتختفي. طبعا كل ما بيقل السوليد هنا تحس ان الصورة بتبدأ ايه تختفي. طبعا هنا الكونتراست درجة اللي هي يعني اللون الزاهي. هنا الروتيشن، طبعا انت ممكن بتتحكم في ايه دوران درجة الدوران بتاعتها. نحاول نظهرها بس الاول. هنا هنكتب 100 عشان يبقى واضح عليها هنا الايه الدوران. زود هنا نسبة الدوران بتاعك. طبعا هنا تحس العربية ايه لو احنا خليناها مثلا 50، شوف كده بتتحرك ازاي اتقلبت ازاي. هنا الروتيت. طبعا ممكن احنا بنتحكم في الدوران بتاعت الرسمة من الرسمة نفسها، وهنشوفها مع بعض ازاي. نرجعها تاني كده، هنا دي هنخليها 0. وطبعا انت ممكن بتقلب الصورة بدل ما هي بصة ناحية اليسار، ممكن تخليها ناحية الايه اليمين. ونجرب كده نشوفها بدأت تتقلب معاك اهي. لو عاوزين نخليها الناحية التانية اهي، رجعت تاني بالمنظر ده بس الناحية التانية. عايزين نعدلها نخليها الناحية دي، طبعا رجعت للايه للشكل بتاعها. نرجع بقى كده لو عايزين بقى نجرب اللي هو الاختيار الرابع اللي هو شيل اوت اللي هو الظل بتاعها. طبعا هنا ايه عشان الصورة اللي فيها طبعا الظل بتاعها هنا غير مناسب. طبعا ممكن برضو بنتحكم في درجة اللون، ممكن نخليها مثلا اللون ده كده ونشوف كده الظل، شوف عملت ازاي هنا. نيجي بعد كده بقى في اختيارات تانية هنرجعها بس هنا فول كولر
اللون بتاعها. في حاجة كمان اسمها جرافيك فلتر، لو ضغطنا عليها هنا بقى بلور، لو احنا كتبنا مثلا رقم هنقول 40 هنا، بتحس ان هي اصبحت مزغللة زي كأن واحد كان لابس نضارة وقلع النضارة. طبعا هنحاول نرجعها بقى لايه، لصفر تاني. عندنا مثلا بعد كده جلو هنا بقى، لو احنا اخترنا كده زي كأنه بيعمل له هالة حوالين الرسمة. شوف كده هنا، خلي بس عندك مثلا هنقول 40، تحس ان في هالة حصلت هنا حوالين. بس تعالوا كده نحاول نخلي الهالة ايه واضحة اكتر، نديها لون مختلف وليكن اللون ده. خد بالك بقى من الهالة اللي حوالين الرسمة. طبعا كل ما نزود الرقم ده طبعا هتحس ان الهالة ظهرت ايه اكتر اهي. في بعد كده برايتنس اللي هي الوضوح او بتاع الرسمة، كل ما بتزود بتحس ان الرسمة ايه واضحة اكتر او زاهية اكتر. نيجي بعد كده للدرجة اللي بعد كده اللي هو درجة تشبع اللون. لو احنا كتبناها مثلا 40 تحس اللون بدأ ايه يبقى شديد اكتر. الكونتراست بعد كده اللي هو الظل، لو جربنا هنا مثلا 60 هنشوف كده هنا تحس ان هو ايه بدأت تظهر عندك اكتر وتوضح اكتر. طبعا في الغالب احنا ما بنستخدمش القائمة دي الا اذا كنت انت بقى بتحاول بتعمل بقى ايه فيديو دعائي، او بحيث تظهر المنتج بتاعك او علامة الشركة بتاعتك او العلامة التجارية. عندك حاجة بعد كده اسمها الظل هنا ايه دروب شادو وانر شادو، اللي هو الظل الداخلي والظل الايه الخارجي. وفي عندك حاجة اسمها بيفل، بتحس ان الصورة ايه بارزة على الشاشة. تعالوا كده نشوف التعديلات اللي احنا عملناها اهي على الرسمة. وطبعا زي ما احنا قلنا في الغالب احنا التعديلات دي كلها اللي هي بتاعت الالوان ما بنلجأش ليها الله غير اذا كان احنا محتاجين نغير بس شكل الرسمة او اللون بتاع الرسمة، الا اذا كنت انت بقى بتعمل فيديو ايه دعائي. تعالوا بقى نعمل بريفيو كده للرسمة دي كده ونشوف الايه. طبعا نحاول نقف على الكاميرا على المشهد ده، تعالوا نبدأ نجرب العرض بتاعنا. بعد كده هينقل للمشهد التاني ترانزيشن بتاعك. بعد كده هرجعك بقى لرسمة السيارة تاني. طبعا احنا اخترنا درو فعشان كده هنا ايه اترسمت. طيب في حركة مفيدة جدا هنا هنجربها اللي هي الموف ان، وخاصة مع رسمة السيارة كده. تعالوا نشوفها كده مع بعض. ونجرب كده هنا اهو، وتعالوا كده نعمل موف ان للسيارة. هنثبت بس المشهد ده كده وتعالوا نبدأ نجرب. طبعا احنا هنا نسينا الايد طبعا، فاحنا هنخليها هنا. طبعا في الرسم دي منطقة الرسمة بتقول لك نو هاند، نو هاند. تعالوا نجرب. تحس العربية ماشية كمان. لو انت عاوز كمان تخليها منطقية اكتر ممكن تجيب لها طريق تمشي عليه. فتعالوا كده نجرب. هنقول هنا رود، نختار بقى طريق كده يكون ايه الطريق ده كويس جدا اهو. طبعا تاخد بالك هنا تحس ان العربية جاية ورا الطريق، فانت هنعمل ايه بقى؟ فبنعمل بقى بنبدل مكانهم من هنا، تروح ساحب الطريق وتجيبه قبل الايه العربية. هتجيلك العربية قدام الايه قدام الطريق. اول حاجة بس ايه نظبط الطريق الاول، نسحب السيارة كده بعيد، نظبط الطريق بتاعنا ونكبره، ونجيب بقى الايه العربية نحطها على الطريق هنا كده. وتعالوا كده نجرب، بس نظبط الكاميرا الاول، الغي الوضع القديم وبعد كده نحط الوضع الجديد للكاميرا ونجرب من بداية اللي هو ايه الطريق. طبعا الطريق هنا ممكن نخليه هنا ايه بدل ما بيترسم كأنه فيد ان، ونبدأ نجرب. الطريق بدأ يظهر والعربية جت ماشية على الطريق. طبعا ناخد بالنا احنا هنا لما جينا نعدل على الطريق شفنا الحركات هنا، هنلاقي في حركة رابعة
ضافت اسمها مورف. طبعا دي هنخصص لها محاضرة لوحدها عشان نشرحها، نشرح طريقة الحركة بالمورف ازاي. يبقى احنا هنا بنختار هنا طريقة رسمة الصورة اذا كانت درو او موف ان او فيد ان حسب منطقية العرض بتاعك. لو انتوا فاكرين هنا احنا لما جينا عملنا التطبيق العملي على المنقلة والمسطرة، فكان طبعا منطقية العرض بتاعها ان المسطرة موف ان بتتحرك هي والمنقلة. لكن لما تيجي مثلا ترسم شخص، طبعا انت هنا في اللحظة دي ايه بتختار درو. تعالوا كده نجرب ان احنا ندرج صورة تانية كده ونشوف كده هنا منطقية اختيار حركة العرض ازاي. فتعالوا كده ايه ندرج صورة تانية. المرة دي بقى هنجرب الكاتيجوري بتاعة البرنامج، وليكن هنا نبدأ ندور في حاجة تكون كده ايه مشهد مثلا باك جراوند اند سنسور اهي اونلاين. نضغط عليها ونبدأ نشوف كده ايه اي منظر ونحاول ان احنا ايه نختاره. وليكن ممكن مثلا نختار المنظر ده. لما يكون منظر زي كده كبير فطبعا منطقة العرض بتاعته ان هو ايه بدل درو او موف ان ممكن يكون اللي هو الفيد ان. فيد ان اللي هو الظهور بعد اخفاء. نرجع كده بدل ما هو درو هنختار هنا فيد ان ونبدأ نجرب كده مع بعض اهو. طبعا نظبط الكاميرا الاول وبعد كده نعمل عرض. بيبدأ يظهر معاك مرة واحدة. لكن لو احنا جينا هنا حبينا نخليه درو هتلاقي طبعا هنا ايه مش بشكل احترافي ان هو يظهر بالرسم. تعالوا كده نجرب. شوف بقى بيرسمها لك ازاي بقى. بتاخد وقت طبعا كتير جدا وده لك اللون الاخر فشكلها مش احترافي. ولكن لما نيجي احنا نختارها كفيد ان بيبقى شكلها ايه شكل احترافي. تعالوا كده نجربها تاني اهي. بص ظهرت ازاي. فاذا احنا هنا بنختار طريقة الرسمة الصورة بتاعنا سواء كانت درو او موف ان او فيد ان حسب منطقية العرض او المشهد بتاعك. وعرفنا ازاي بنتحكم في التوقيت بتاع الرسمة والبوز والانيميشن والترانزيشن. وعرفنا ازاي بنتحكم في توقيت الرسمة الانيميشن والبوز والترانزيشن. وعرفنا ازاي بنتحكم في شكل الايد ازاي، سواء بقى تختار ايد بقلم او ممكن كمان تختار اساسا قلم خالص من غير ايد. لو انت ضغطت هنا بن هتلاقي عندك جاب لك اقلام كلها ترسم من غير ايه من غير ايد نهائي. لو احنا حبينا نجرب كده القلم ده اهو. تعالوا كده نجربه تاني مع بعض اهو. مثلا في رسمة هنقول الشخص ده كده اهو. نجيب عليه المشهد اهو ونجرب عليه اللي هو هنختار اللي هو الرسمة من غير ايد خالص نهائي. نختار مثلا اي قلم مثلا وليكن القلم ده وهنقول له موافق وجرب لي على المشهد ده كده. بدأ يرسم خالص بقلم من غير ايه من غير ايد. طبعا في حاجة برضو حابب اقولها لكم هنا. السوليد هنا نشرحها نأكد عليها تاني. لو احنا خلينا بدل ما هي 100% خليناها 0 كده هتلاقي هنا خفالك الصورة نهائي. بص الصورة كأنها مش موجودة رغم ان هي موجودة، ولكن هنا السوليد خفاها نهائي لان هتفيدني قوي كمان لما نتعلم مع بعض حركة المورف بنعملها ازاي مع بعض. بس انا حبيت اقولها لكم برضو عشان تبقى ايه عندك علم بيها. بعد بقى اتعلمنا بقى طريقة ان احنا ازاي نعدل على الصورة من البوكس الداخلي. بقى تعالوا نتعلم ازاي نعدل على الصورة من البوكس الخارجي. لو عندنا مثلا صورة زي صورة العربية كده، بمجرد ما انت ضغطت عندك هنا هتلاقي في سهم صغير عندك على الصورة اهو. تضغط عليه بيفتح لك البوكس الخارجي. اول حاجة عندك اللي هي هنا الانيميشن او وقت الرسمة. تضغط عليها بيفتح لك التوقيت بتاع الرسمة. تبدأ تزود او تنقص من علامة الزائد او الناقص في الوقت بتاع الرسمة، او تكتب فيه عادي جدا مثلا تخليها 1 ثانية وتقول له موافق. بعد كده هنا الايقونة اللي جنبها دي اللي هي البوز بتاع الرسمة. بعد كده السهم دوت اللي هو الترانزيشن بتاع الرسمة بتاعتك. بعد كده جايب لك علامة الكاميرا كمان. ممكن تضغط على الكاميرا وكده انت بتحدد ان الكاميرا بتكون على الوضع ده بالنسبة للرسمة دي او تلغيها من المكان ده. طيب نيجي بعد كده عندنا علامة لو انت عاوز بقى تلغي الرسم خالص بتروح لغيها من الايقونة دي. نيجي بعد كده اللي هي علامة العين. علامة العين ايه فايدتها؟
دي بتجيب لك الرسمه هي موجوده فين حاليا على الشاشه، بغض النظر مثلا لو احنا شايفين الصوره دي اهي، طبعا المشهد اللي قدامك مش موجود على الصوره بتاعت اللي هو بيقرا في الكتاب. طب لو عايزين نخلي الشاشه تيجي على المشهد ده على طول، بضغط على علامه البوكس الخارجي واضغط على علامه الكاميرا اللي عليها العين. بص كده جاب لك الايه، الصوره مباشره اهي. طيب عايزين نرجع لصوره العربيه تاني، بضغط على علامه العين بيرجعك للمشهد اللي فيه صوره الرسمه دي او صوره العربيه. نيجي بعد كده في حاجه عندك اللي هي علامه القفل. عندك ايه الهدف منها؟ زي ما احنا عندنا مثلا في المشهد اللي قدامك 3 صور، فانا خلاص ثبت العربيه في المكان ده ومش عايز العب فيها تاني او اغيرها من مكانها تاني، فاروح ضغط عليها كده، انت قفلت العربيه مش هتتحرك من مكانها. بمجرد لو انت جيت ضغطت على الطريق كده انت بتحرك في الايه، في الطريق اهو، وتعدل فيه زي ما انت عايز من غير ما العربيه تتحرك معاك. طيب لو عايزين هنا مثلا العربيه مضايقاك في المكان ده وانت عايز تسيبها موجوده ولكن تخفيها، بتضغط على علامه العين اللي ايه، بتضغط على علامه العين اللي هي جنب اللي هي علامه الحذف، تضغط عليها خفلك العربيه من المكان. تبدا انت بقى بتعدل في الطريق زي ما انت عايز، وبعد كده ايه، عايز تظهرها مفيش مشكله، عايز تسيبها كده حتى لما بتيجي تعرض المشهد ده بتظهر لك الصوره كانها ايه، موجوده. تعالوا كده نجرب اهو، هي ظهرت العربيه خلاص، بس هو خفاها لك من المشهد بحيث ايه، يسمح لك انك انت تعدل في الطريق اللي هو الصوره اللي خلف العربيه، بحيث ايه تتحكم فيها براحتك زي ما انت ايه، زي ما انت عايز. وطبعا فايده البوكس الخارجي لما بتبقى بقى تصل الى مستوى الاحترافيه، بتبدا انت بتعدل كل تعديلاتك من البوكس الايه، من البوكس الخارجي. نادرا بقى لما انت لو عاوز بقى تغير شكل الايد بتلجا بقى للبوكس الايه، الداخلي، او لو انت عايز تتحكم بقى في طريقه ظهور الرسمه اللي هي اذا كانت درو ولا موف ولا فيد ان او المورف، بعد كده هنتعلمها في محاضره ثانيه. نيجي بقى الحاجه بعد كده، لو انت بقى محتاج تدرك صوره من مش موجوده عندك في مكتبه البرنامج وعايز تجيبها بقى سواء من جوجل او من مواقع تانية. طبعا احنا عندنا هنا في مكتبه او عندنا هنا في مصادر احنا ممكن نرجع لها عشان نجيب منها صور ونبدا ندخلها على برنامج الفيديو اسكرايب. طبعا المكتبه دي ان شاء الله هسيب لكم الروابط بتاعتها في مكتبه المصادر الخاصه بالكورس بتاعنا. ومن اللي هنا المصادر اللي احنا ممكن نرجع لها نجيب منها صور، زي مثلا اللي هو درو كيت. طبعا درو كيت ده موقع عليه صور كتير جدا، بعض هذه الصور بيكون مدفوع وبعض منها بيكون فري. يعني دايما الصور اللي عليها علامه البرو او النجمه او التاج دي بتبقى مدفوعه، عشان تاخدها لازم تدفع. اما في عندك بعض الصور بتكون فري، زي مثلا صورة البرج ده هنا كاتب لك عليها ايه، عليها فري. طبعا وميزة المكتبة دي او المواقع دي ان احنا طبعا لما بتيجي انت بتعمل مشروع او فيديو، الفيديو بتاعك بيكون احترافي لما بتكون الصور كلها لها نفس الباترنس، الرسومات او النقوش اللي عليها واخدين نفس الالوان. ده بيخلي الفيديو بتاعك فيديو احترافي، مش بيبقى كل رسمة بلون مختلف او بشكل ايه، بشكل مختلف. فعشان كده احنا احيانا بنلجأ للمواقع دي عشان نبدأ ناخد منها صور يكون المشروع بتاعك كله متكامل بنفس الديزاين، بنفس الرسومات، بنفس الالوان الموجودة على ايه، على الرسم اللي هو اندرو. برضو هنا هنلاقي فيه صور كتيرة جدا. عندنا برضو هنا موقع تاني اللي هو ايكون سكوت، وعندنا برضو فري بايك، برضو موقع عليه صور كتيرة جدا. وعندنا برضو الموقع اللي هو بيكسا باي، برضو عليه صور كتير جدا ممكن نستخدمها. وفي البرنامج بتاعنا السبورة البيضاء او الفيديو ايه سكرايب. وان شاء الله طبعا الحاجات دي كلها انا هسيب لكم الرابط بتاعها على مكتبة المصادر اللي خاصة بالكورس بتاعنا ان شاء الله بإذن الله. نيجي بعد كده بقى الحاجة مهمة جدا، وهي ازاي نفرق او ايه الفرق بين الصورة اللي هي SVG والصورة اللي هي PNG. عشان نعرف الفرق ما بينهم تعالوا كده نحاول نجيب صورة من خارج البرنامج ونجيب صورة بصيغة PNG وصورة بصيغة SVG ونشوف كده مع بعض. لو جينا احنا هنا في جوجل وكتبنا هنا مثلا عايزين صورة وليكن هنقول كار مثلا SVG ونشوف كده، وليكن ممكن مثلا ناخد الصورة دي كده اهي، بضغط عليها وبقول له سيف
image as وتخزنها عندك على الجهاز. هنكتب هنا هنسميها كار 1 اهي، او هنسميها كار SVG. عايزين بقى نجيب صورة تانية برضو ولكن هتكون BNG، وبقول له سيرش، نختار اي رسمة العربيات بتاعتنا مثلا، وليكن نشوف العربية دي كده، هنقول له سيف ايمج. هنا برضو هنقول هنا كار ولكن BNG ونخزنها عندك. نيجي بقى ندخلها على البرنامج، بختار هنا من اضافة صورة، هنا ماي ايمج وبقول له فروم ماي كمبيوتر، ونبدأ نروح اللي هو الكورس بتاعنا، ونختار هنا وليكن كار، ادي BNG اهي، ونضيف الصورة التانية اللي هي كار بس SVG اهي. عندنا الصورتين هما، نحاول بقى ان احنا ايه نخليهم جنب بعض عشان نعرف الاختلاف اللي ما بينهم عامل ازاي. طبعا هنخلي هنا الاعدادات بتاعت الصورة الاولى برضو هنا درو، وهنخلي الوقت بتاعها ثانيتين عشان بس يبان الاختلاف اللي ما بينهم. بعد كده الصورة التانية برضو اهي هنخليها نفس الاعدادات درو، وهنخليها 2 ثانية، وهنقول له موافق، ونبدأ نثبت الكاميرا على الصورتين دول، احددهم، كليك زي ما احنا قلنا على الصورة الاولى. طبعا بتكلك انت الصورة الاولى وبعد كده كنترول والصورة التانية، وتروح ضاغط على علامة الكاميرا. تعالوا كده نبدأ نشغل كده ونشوف الفرق اللي ما بينهم. شوف هنا الصورة اللي هي BNG تحس ان هو كأنه بيدهنها دهان، اما الصورة ال SVG بتترسم رسم كأنها متاخدة من موقع او من مكتبة الفيديو سكرايب. بالاضافة كمان ان الصورة اللي هي BNG لما تيجي تكبرها بتحس ان الدقة بتاعتها ما بتبقاش كويسة قوي، بالاضافة الى الخلفية اللي ظاهرة عندك في الصورة، وده بتبقى مش حاجة يعني احترافية لما بتعمل فيديو زي كده. ولكن الصورة اللي هي SVG طبعا هنا الخلفية مش ظاهرة خالص، بالاضافة بتترسم كأنها متاخدة من الموقع بالظبط. بالاضافة كل ما تكبرها تحس ان الدقة بتاعت الصورة محتفظة بقيمتها، وبيخلي الفيديو بتاعك او المشروع بتاعك مشروع احترافي ومعمول بشكل حلو وجذب. نيجي بعد كده بقى لو احنا قلنا محتاجين نعدل صورة، مثلا عندنا صورة زي دي كده، الصورة معلهاش اي الوان خالص، انت محتاج تضيف لها ولو لون بسيط جدا. بنضيفها ازاي؟ طبعا هتلاقي انت الفول كار عندك ملهاش اي اختيارات، طبعا مفيش اي الوان ليها، فبالتالي انت بتلجأ لاختيار اللي هو الظل اللي هو الشيل اوت، تضغط عليه بيفتح لك قائمة الالوان، وبتحاول تختار اللون اللي انت عايزه، وليكن اللون ده. طبعا بيديك عليها لون ولكن بيكون لون بسيط جدا زي بالمنظر ده كده. وبكده يبقى احنا انهينا محاضرة النهاردة. يا رب تكونوا استفدتوا. المحاضرة طبعا مهمة جدا ومفيدة جدا بالنسبة للكورس بتاعنا، وان شاء الله نشوفكم في المحاضرة اللي جاية. سلام عليكم.